الله يحفظك بعدا، وشكرا المشاركة ديالي. خي اول مرة غادي نجي للشمال نتلاقى مع public ديالي soit. المهم انا بالنسبة لي بعدا المضيق دابا الصيف هذا في المغاربة من جميع انحاء المغرب، كل منين جاي، donc ça fait plaisir نتلاقى معاهم. كاين اللي ولاد المنطقة اول مرة نتلاقى معاهم، الدراري تا هما تلاقيت مع شي دراري في الحال تيقولوا لي جيتي عندنا و ça fait plaisir. اخي ديما الموسيقى راه ما يمكن يكون غير ال plaisir والنشاط و زعما غير ال positif. كاين كلاشات، تنقول لك انا بحال دابا اخر projet خرجت يقين ما كان فيه حتى شي clash تقريبا، زعما اللي clash اللي كبيرة بحال كنتي بدا تيبان لي بدات تميل clash شوية في المغرب. بديت ما بغيتش نبقى ديما مقرون انا بال clash وهادي، بغيت نخرج عليه شي شوية وغندير غير الموسيقى اللي كنت ندير شحال. قد يكونوا des piques، voilà، غادي يكونوا vraiment في track pique لشي واحد وهادي، mais ديك زعما clash وداك الشيء تميل في المغرب، ولا بان ليا بنادم ولا ردو fonds de commerce، ولا بنادم يقدر يكذب، يقدر يلوح الباطل، فهمتي، كذوب. انا نيت طرات لي dernièrement سمعت كلاشات تيقول لي شي حوايج على والد الوالد وديك اللعيبة ديال hors sujet، بعيد كل البعد على الحقيقه. يعني تقدر تكذب، تقدر غير باش ال public يقول لك برافو غلبتي ربحتي وكذا. لا ماشي داك، ماشي هكا، حيت انا ما بديتش في clash، ماشي ال clash هو ال fonds de commerce ديالي. لا لا ما كنظنش، غير كاين اللي كان شي زعما الا يصحابو شي واحد عنده غير ما فهمنيش هادشي اللي كاين. لا لا انا نيتي مزيانه وكل شيء كاع، حتى شحال من واحد كان تيصحابو غلط ومن بعد تيقول لي سمح لي كنت غلط. الممكن شكون هو الفنان ديال الراب اللي تانسبيرا منه؟ فنان الراب اللي تانسبيريت منه نقول لك جايزي، لان زعما اول سيدي سمعته باش قلت هذا خصني ندير راب، سمعت جايزي وسمعت شكون اخر كان نوتوريوس تا هو بي اي جي. وان شاء الله راه مازال غادي تشوفوني كثير مؤخرا، لان عندي بزاف les projets وتندير la promo بجميع الطرق، والهدف هو التمرفين ينتصر، وهذا هو l'objectif. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وتبارطاجيو la vidéo مع صحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنسوش ديروا j'aime وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا.